المدينة الجديدة. هذا في حومة قوبة. شمعنا والله غير. الشبيبة العجيبة الكلوشارات في كل القارات، صباح الخير صباح النور، معك اخوكم القوباوي في vlog جديد. الشارع اللي تعديت في الطويل قسما بالله، ولا شارع نلقى روحي ضالي موش في امريكا، في كينيا. صباح النور صباح الخير صباح الفل. donc لقينا الامور برقشنا الاجواء. البارح كانت ليلة حافلة في الحومه هنا، عملنا message، عملنا كذا ركشه مع ولاد الحومه، فهمتي، اصحابنا وحبايبنا اللي حابين يمشيو معانا. ان شاء الله ربي يسهل كل واحد ما مشاش، اللي ما مخديش فيزا، اللي مش في امكانياته السنة. كيما تمنيت الحقيقة نمشي معاكم القطر والامارات والجابون، برشا برشا déplacement ات فاتونا صاحبي. الحمد لله ان شاء الله خويا ربي يسهل لكم انتوما في ال déplacement ات. بالرسمي حكاية الفيزا ياسر خرا في تونس والله العظيم. ساعات تلقى عباد معناها امورهم مريقله جوهم بيه، ما عنده علاش باش يحرق باش يعمل كذا وما ياخوهاش الفيزا، فهمني. عباد راهي واصله معناها في الدولة ولا فهمني علاش انا في الاعلام ولا كذا وما يعطيوهمش الفيزا. المشكلة متاع الفيزا لازم تتحل ولا في تونس. الكل الجايين وان شاء الله زين. يلا نبداو على بركة الله، ما نطولش عليكم. وانت هذا خويا المعلم رقم واحد امين مدني حاضر كالعادة. السيارة العجيبة هذه ça va معلم، هذه صاحبي وعشيري professionnel نتاع شنيا تاع هذه تحب هذه تحب professionnel تاع تسكي. عندنا حبيب الشنكاوي، هو حبيب الشنكاوي. زين من الافتر تول، احلى coach على عزيز قم المعلم. تحياتي شبيب زينة، فهمتني، ربي معك. هاي يا خويا نبداو على بركة الله. ان شاء الله زينة وربي معكم. ولد حاج مجنون، ولد حاج بلوه، باهي ولد حاج بلوه حي تونسي. يا عين كيف الوقت؟ مشكلة الوقت. مالا نمشي ناكلو في المطار. لا المرة اللي كليت في المطار اللي توا الماكلة في معدتي مازال، من غير ما ناكلو. علي باش ناكلو، نحن لازم فطور. فما يا امين زين امشي خلينا نحكيو. امين زين عجبته نحكيها، حاط قاعد في الحومة. بسم الله هكا وخويا قصدناها توا، قررنا الفطور ما عادش كافينا وقت ولا تعديت في الطويل قسما بالله. البارح ليلة تعديت علينا خويا مخي باش ناكلوا حاجة في المطار. سبيت حط لي كالا هذيك 50 دينار توا 50 دولار نتاع الحلقة اللي فاتت. في ال vlog هذايا شنو يستنى فيك؟ lunettes شنو نبدلوها؟ نعرف من غير ما تكتب لي commentaire. حبيت نقول له انا وقتاش باش تبدلها ال lunettes يا اخي، فهم البحث ولا فهم. هو ينزيها ال lunettes باش نبدلها اول ما نهبط ان شاء الله. سالمين غادمين في مالي. يقول لي رحمة الله شبيك، يقول لي هذيكم هذيكم قريب نخلطوا للمطار خويا. المطار يا حبيبي. عياري عياري عياري، اقف يدخل فيهم عياري عياري عياري، وين جابوك يا صاحبي؟ صباح الخير. ولد رابيرو ولد رابيرو علي صدمة الكربة تغني. والله مبعب سين اقسم بالله. هيشومو بمعلوكا. ارحم والديك يا غالي. اوه بسم الله على الصبيح صاحبي، اضرب العيال. خويا راه مروب خويا وحيد عيالي اقسمت بالله. عشان نجمة والله. امانكم امانكم الجماعة اللي تعيش البرة، وحيد عليهم ياسر كيس. يا ميقالو سحري بحري يكلموا فيا، يا ودي وينك؟ نعملوا في l'enregistrement ورجله تضرب في المروة والعياري، انا ما نجمش نركز الا ما ناكل. يا زر صح، ما عادش وقت. شو ماخر تعرفوا الله يرحمه مات هو. كوما يعمل في ال sport كيفاه؟ قد عنده في الكوما. ربي يشفيه. يا ودي علاش وماخر امشي للمطار خويا، ما عادش وقت باش نعملوا check-in. retard واصل retard صاير. وشبيه بأنا معناها نحكي معاكم وقاعد نتريدي، معناها فرد وقت كان نتفرجوا في الفيديو وقاعد نتريدي و même temps، فهمني؟ نوريكم برشا حاجات شباب، ما تنساوش تحضروا على ال Kick، فهمني؟ هاكا ال lien تلقى تمشي اعمل follow وانتي فهمني على روحك. وباش نحكي لكم على امور trade وعلى منين باش تجيب compte. واحد التونسي ما عندوش فلوس باش يتريدي، اما انا جبت لكم خويا prop firm، فهمت؟ تدخل تعطيك 6000 10000 دولار تتريدي بيهم، تعطيهم حقهم وتاخو حقك، فهمني؟ تنحكيو فيهم الحكاية. خلينا نكملوا مع جوبا ماشي للأمريكا. بحذايا اول الانتدابات وعمل كابتن صحتي بحتي. لا تصوير برجولة. صحتي بحتي. بحذايا اول الانتدابات وعمل كابتن صحتي بحتي. لو حيت لو حيت ما تبدلش، ما كبرش ولا وليت عنده لحية. من دخله وعمل لي كثير في الاخر ندحتك. رد بالك معنا. اوه شو اللي منافس انت يا؟ سحري vlog يا صاحبي. اسمعني اسمعني، نطيحوك انا الشيء بس تبداش تشد عليا سلاح وتعمل لي. شو انا نصورك وانت صورت. باهي مريك. فهمت قصدك؟ مريك. على المباشر اخويا خذينا هاي التذكرة. passeport لا. اتعداو للمتباري رقم ثاني، الغائب الحاضر وديما حاضر. الراقصة يروح. فماش لا change لا مشاكل. بلاه. ولا flou عاد اليوم. عقلية اليوم. الرجل الكل. يلا يا كثر الكاميرا. برشا كاميرا. ولترافيرو شبيبة الولاد دخلوا، انا قاعد مع الرجلة اما امين مدني، عزيز البوابي، حمزة شو الجمعة. تسمح بالي كفرت لها من نظرية نطلع الاخراني. والله ما عادش مازال اقل من ساعة تي راي الرجل. برا فهمتني. يا هم يا مربوحة. واحد فلامينغو، واحد شاي لوس انجلوس. ربحوا تشيلسي كان ان شاء الله زين. المهم تاع نخلت انا طلعت ثاني تلقاني غادي. باهي مريك الرجلة خلطت الحمد لله ديما retard ديما الاخرين ديما كل شيء. يا رسول الله ان شاء الله زين. عايش ربي يحفظك. عايش عليها ديما نمشي. ديما هون هذيكم الله صاحبكم اللي قال لي رحمك الله ما عرفش عليه. برجولية كاسح طفل ولا ملا جوبة برجولة ملا جوباوي. ديما شيخ علي ال vlog هذاك كي نبداو ماشيين لبلاصه اعز vlog يعجبني هذا في ساعة. إيه بصراحة ماكش محمد. en fait تعرف ما بين قطر ميرسي وما بين توا قد 3 سنين نحكي على صفر نظام صفر، معناتها عباد تستنى عباد تلعب في الطيارة. شنو ما كنتش تطلعوا من غيري معناها؟ صفات انا وميقال. لا يا خويا والله لا. بسيق واحدة. والله لا والله. ذاك مثل المريول جراي. هذا عليه. ايوه قالوا يظل مضروب ولا شنو، فما فازة في سيقو صايرة مانيش فاهمينها شنو bien، اما انا واحدة واحدة نتبعوا مع بعض. والله فكرة حلوة، نحن ناسيين مريولو ذي. عندي خلعة أنا ظلالة، كان عندي شاشية كنت نجيبها. كان خذيتها العشرة. تعرفوا بحري بحري clandestino بحري المظلة. بلا حط له ظلالة فوق راسه، مش حط لك ظلالة فوق راسك الفازة، بدلها له بلا حط له أي حاجة. نعرف عبد العزيز شتيوي بيدو. Bonjour bonjour bonjour. أول مرة في إيطاليا. Andiamo andiamo. طيارة صغيرة شوية كاين، طيارة صغيرة شوية. وين باش تهبط انت؟ انا انا مونفلوري خلص واحد. تدخل موقوفين هكا. وراهم فما برشا توانسة ماشيين والله جو على الاخر، قاعدين يعملوا في جو معناها. سيارة تخوف. هذه ما خاف كان bricolage. باش تطلع تو direction الى روما. روما لي، روما لي، دعاء سفر. تحسوا خايف من الطيارة، مش تحسوا ظاهر خايف من الطيارة. كان ساعتين نخرج نعملوا دوره في l'avenue نتاع فرانسيسكو توسي في سوسة. توا من روما باش نمشيو نعملوا escale ساعتين، نقعدوا ندوروا ونسكعوا. لقيت connexion نابلودي ال matière باش الحلقة تهبط فيسع، مانيش عارف عليها l'épisode وقتها باش تهبط، اما ماذا بينا تهبط فيسع باش الناس خويا الناس تتبعوا، معناتها برشا عباد يحبوا ما تخاف. هذا ال siège هذاك. شنو هذا ال siège نتاعي على اسم الواحد؟ والله في بالي ال site هذه. مشكل الغلط ديما موجود. انا ايش فسرك حاجة، انت تو تقرا غاديك E 44 ترى في الجيت نعملوا مية حتى نحن 44. انت جماعة الكل كريتها معاك كلها باش تقعد معاك في ال siège مش باش تمشي. هزيتهم الكل باش نخاف احنا ماشيين vol ماليزيا. تو احنا صحاح. غالطين على غلطين مش نركبوا. يتبوهم عليهم. الولاد ضاربين ياسر، وزلنا ما خلتنيش لامريكا جموعة. هذا ولا من قدامهم ولا من وراهم ولا ماشيين. شنو باش تعمل لها توا ميك؟ سيجارو قبل ال vol. ميامي فهم بالله نبدلوا. ليه دي الجمعية خويا، انا ميامي هذيك ميامي من بعد. في بالك كانت ترشح l'Espérance الثانية نلعبوا في اورلاندو، نهاية تبعد ساعة ولا ساعة ونص على ميامي. يا ودي شو ترشحنا ما ترشحناش توا ريت توا ترجي كمل ترجي. شاخفيني الحقيقة العباد اللي ما مشاوش اللي ما مشاوش والله حتى انا كي كمان ندعي لهم والله. ترانا نحن اللي ماشيين الكل، كل واحد قرجوته ب 20000 قرش. يا دي ليه انا تعرف قلت لهم العبيد ما تراش قبل ترى توا كهو. انا تحرمت من مشية coupe du monde قطر. هيك مشيت. ليه مش coupe du monde، لا coupe du monde des clubs. صحيح. Espérance. لازم يا شباب والله العباد اللي ما تنجمش تمشي بحكم فيزا بحكم فلوس بحكم برشا حكايات. خويا هاكا معناها فما شباب يوريكم يحذروكم بالفيديوهات وكذا باش تحذر على الجو هذاك من غير ما تقلق روحك وتهبط وترسيلك انت معناها خاسر امور فلوس وامور كذا، فهمت؟ معناها حاجة مزيانة برشا، ولاد بلادك يوريو فيك معناها عبارة انت حاضر، فهمت؟ وان شاء الله مربوحة للترجي وال espérantistes الكل. شو نقول لكم؟ تحرمت من مشية الامارات. ايه مش تحب نقول لكم؟ اول مرة اللي عملنا. انت اول مرة تدرس مع الاسبيرونس. هي شنو المشكل؟ شنو هي البيعة نتاع؟ باهي باهي والله انا هذا ثالث مرة على خاطر قبل ما كانش عندي فلوس. 7 10 24 bénéfice. شنو هي البيعة نتاع؟ 24 bénéfice، أما وينهم ال bénéfice تو؟ commission 26. لكم ربي إن شاء الله. الجزائر. زيد ماشي معاك. الجزائر يا كان مشيت معايا الجزائر راك هبلت. الجزائر فوضى، الجزائر. كنت ماشي معاك حقا. الجزائر déplacement. الجزائر ما كتبتناش. عاملين ولات finale Coupe d'Afrique اخوك. فاهم انا في عباد هو. سبونا الغلة وسب الملة. شوية بطيخ شوية بدك كذا. يا بسم الله على بركة الله. وين الميدان نحب نشوفه؟ In America. Team Tunisia. Esperance Sportive de Tunis. Yes. We're gonna play against Chelsea. So when is your first game? In Philadelphia. 17 June. 17. Yeah. That's like next Tuesday. Yes. يا ريت الجو. قال لك وين the game؟ في فيلادلفيا. اسمع عم الجاي Coupe du Monde تونس ان شاء الله. عم الجاي نبدا جو يبان. ان شاء الله اخويا. انا نحكي جوبا هكا فهمت. بحذاكم بالدنيا. يلا. ما تناقشت معاه. ليه جاوك بان؟ عندي دولارات أنا. شنو زرتهم في ال noir؟ دينارات. لا لا، اورو ولا كيف؟ بس دولار يا. والله عملت عندي دولارات. ايه. سارقهم صاحبي، خلي عندي دولار برا خالص. شريه بالدينار. ميقو شنو شري زوز باب زمان ذوك ما ساعة ميك. عز اخوان هذاك ما عز اخوان. يفهموا انتم من البحث معناها مي قالوا مشى شري معناها زوز باب زمان. نزل على الغلا يا صاحبي والله تعرف قداش نحب الفيديوهات. هي هذه راهي اكثر واحدة باش يهبط عليها ميم، انا باش يهبط عليها memes كان روحه يعرف يحكي بال anglais. قالوا وين؟ قالوا في فيلادلفيا. جاء وقت الاقلاع، جات الطيارة. هاي الضحكة تو في الطيارة الأمريكية 12 ساعة. صدق هذاك قال لنا 34 تعرف مكتوبة في ال siège نتاعو. ما في بالهم ماكله. كنا فاس حين. اعمل نفسك ميت، اعمل نفسك ميت. ناخذوا adaptateur منا. لا لا تو غادي غادي. قالك في امريكا عندهم adaptateur هكا بعد وراسك ما تجيش فيه adaptateur هكا. قول والله يعيطون ايش هي امريكا؟ لا قفزناها من روما راح والله يعيطون اول مرة في حياتي انا لعبه وانا ضايع بس مش خرجوا زمان. تيت فولي حتى الحاج يجري امان عنده عرق لسان. نيجا بيل او يجري. يجري هذا البريزه. لا مش هذا مش هذا. امريكا. ترى امريكا. يدخل امريكاني يخرج فرنسا. هذا هذا ومعاها واحدة ترقد هذه بها صحيح. خلينا نشوف تستير صاحبي ما ناخذش. لا لا تسكر لحظة. اسمع خليني نعطيك لحظة. باهي باهي confirmé d'origine. يا اخوي اللحظات الاخيرة توا باش نقصدوه في الطيارة ان شاء الله ناخذ سلامات نيويورك، نهبطوا في ال JFK ومن غاديك ستبدا الرحلة من نيويورك من JFK الى Coupe du Monde ويبدا ان شاء الله زينة يا ربي. بدا stress. يا خويا انا ركشنا سلكوها هذوما سلكوها. اغزر بك من عاطئ السفر وكئابة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل والولد. تفضل. دعاء السفر لازم. بسم الله بسم الله. طارت طارت. كيفاتك حلو الأخرى وراها. 8 سوايع و46 دقيقة remaining. يا ولادي جيت سألتني قالت لي باستا ولا beef؟ قلت لها باستا، قالت لي مريكل، ما عطتنيش ما عطتنيش. هاي تسخن مضروب. قالت لك تسخن. جمروا فيها. قريب. جي. خاطر سحري ياكل قاعد صاحبي. خاطر انا خدمت الحرب. يا ودي يخوف الباستا وياكل. عندنا معاك. باستا بالخدمة. وانت شبيك؟ استنى فيها يجمروا فيها. حطيتي باستا؟ مخي على خط في بالي قدموني. قلت نسيتني بلاش. تضربوا 9 سوايع باش تاكل. ولا جيب لي beef. يا ودي ورا فيها تسربي اللول. تعديتني وتسربي في العباد التالي فما ماكله حقروني معني. والكوبا الوحيد اللي لابس العفسة نتاع الواحد بالمقلوب. بالمقلوب لابس. Grazie mille. يا كرزة ما جاوبتنيش يا حقرتني. حاليا حاليا لاش. عيب عليك. جدو اه الدماغ جي خويا مقرونة. ماهيش مقرونة، مقرونة كرافيولي ولا شيء، زكالوني ولا زكالوني ولا زنوني زنوني بتاع عنده حاجة carte mémoire تلقاها في ال puce numéro 3. هيا لا. اخزر توريت العنصر. هيا عطتني فرشيطة ناقصة سنة توا ياخذ توريت قلت لك قدمتني في المقرونة. ايش كيف بالعادة؟ مش بالعادة يعني. بسم الله بسم الله. باتشيتيني بنينة بنينة. الو الو برتغالية فرنسية اوتشر خرشو. الو الو طحنوش صحفوش خذ لي الهبطة على البيست تاعك. يا اخطو صحني واحد وعندك شمعة بحذايا في الامارات. نرجعو شو مشينا زبط كاليس رسمك المذيب الكل صورناه بصوتي انا، صوت يوسف ما تعدي كله مضروب المذيب ما بعثوا بعد يوتيوب حاليا شنو جديد ميجا اسمه ميجا ميجا. ايوه ميجا باش نطيحوا بعدين كسرت لنا حارس بتكاليس وقعد كوماتير قتل الماكينه والكارتة في المطار بتاع. بسم الله. اوه بس ما رغبت عنده حاجه داخل carte mémoire تلقاها في ال puce numéro 3. Sono pregati di attendere al proprio posto fino بولونيز. خلطنا والحمد لله. حطينا على مطار JFK. بلي JFK مش بلاصه في تونس هي قهوه. JFK تولي فما JFK. فما JFK بار ولا حاجه. اولي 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 في رشتا كامورا. Forza Napoli. Arrivederci. كانوا قالوا Forza Roma قتلوا Forza Napoli. هو عندنا مهمة صعبة. قال لك باش تتعدى على الديوانة نتاعهم باش يعمل لك بحث. وقت البحث هو الضغط. ايش؟ خدت النور عليهم البلار ايش؟ كيف كمية تحكيوا معاهم وكل. هو الضرب الصحيح تصوير ليل هنا. أما مشكلة صغيرة سحري هزوه، والله سحري هزوه، دخلوا البيت عديت أنا وطاح ميقالوا عوجوه زاد، والله ما فهمتش أنا نستنيهم فيهم en tout cas نستنيهم في ال bagage، دخلوا لك البيت يحكيوا معاهم وكل، أنا نستنيهم مشيو غادي، هاكا هذاك يستنى في شكون؟ احنا خويا نستنيهم. نستنيهم بالطبيعة. بالطبيعة نستنيهم، ما يجيش هاكا وقف غادي ايش؟ خنطوا النور عليهم البلار ايش كيف خويا كفاره صح. خنطوا لهم عليهم كفاره عوجوه يا ودي كفاره. الحمد لله يا رب كفاره صاحبي. عايش خويا لاباس لاباس. الحمد لله. تعرف شكون اللي سلكها لي؟ شكون؟ لا بوسطن نتاع حومة. مازال سحري ولا مازال سحري؟ استناو في السحري والله بطا اكثر من نص ساعة. قالوا له كيفاش صاحبي؟ قالوا ما يا حبيبي يا حبيبي اسمعني والله بالحق تو شنو هي الاجراءات؟ شنو الاجراءات؟ بلاصه chambre type شو اللي عمل ثلاث فروشات وفما فرش فارغ انا وياك فرش فارغ. هذه لا نروح كي نروح بيروح مع تونس. حتى انا كيف نكمل والله نكمل ماتشات ثلاثة. Bien sûr كيف لا صاحبي لا بالحق وري اللي احنا قاعدين نستناو فيه. اسمع راهو والله نستناو فيه هو والله الوليد ما نعملوهم مش زاد الراجل هذايا يستنى في ولده. ما تصورش الكل يستناو فيه. خليه برا ما تصورش interdit يصايب علينا. استناو في سحري وكا ان شاء الله ما يبطاش برشا. اجراءات. هما قالوا على الانترنت، قالوا كي واحد راه يوقفوه يدخلوه لك البيت، قالوا لنا استناوه لبرا وخلينا له bagage و. قدرة ربي لاباس. قلت ربي لاباس لاباس، شوية اسئلة شوية اجراءات. لعبوا له الصحراء. خرج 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 كفارة يا صاحبي يا ولد البحر يا والله خرج. وهو سحري لاباس عليه، سحري لاباس عليه. وهو كفارة اخويا توحشتك. انا الموقف باش حكينا على التجربة نتاعو، كيفاش كانت، تنجم تفسر لنا الناس اللي جاية باش تعرف اكثر معناتها كيفاش صارت العملية؟ والله يا خويا الغالي انا جيت مديت له ال passeport. ال passeport التونسي ولا الفرنسي؟ لا الفرنسي، خاطر في امريكا نمد الفرنسي اللي هو عليه الفيزا. واضح ولا؟ مديت له ال passeport خويا، سالني سؤالات نتاع قد باش تقعد، سالني زوز اسئلة، قال لي قد باش تقعد قداش عندك فلوس، قلت له قداش نقعد قداش عندي فلوس، واضح ولا؟ انا نعمل هكا مازلت كي نحكي معاه، قال لي اعمل لك البصمات، عملت البصمات، تبعني ريت كي جاي سكر الباب وكل شيء. سكر الباب، قال لي لحظة اني جاي. سكر الباب خويا، دخلني داخل البحر، دخلت البحر direct، دخلت ما قعدتش، خدت فما salle صحيح، انا direct دخلت البحر. دخلت خويا سلام سلام، قال do you speak English؟ قلت له yes I don't speak English very well، my English it's bad. Sometimes yes. It's not good، it's not good English. فانا نرجع لك على it's not good English، خاطر ريت في الاخر قال لي it's not good English. في ال moral. سالني اسئلة او اكثر حاجة وحل عليها، قال لي علاش مشيت. ايه سيدنا سيدنا. عملت صحابته، تعدى واحد مصري entre-temps قال لي حبيبي. شو يحكي يا خويا؟ الاناناس يا حبيبي، منافع الاناناس، باهي الاناناس. يكون بصاص. تعب العباد، تعب العباد. اول اللحظات في نيويورك، تقوليش على لبس lunettes في الليل خاطر عينيا برو احمر طايحين والراب بالسيف. شنو الجو حلو؟ حلوة. الامريكا هوية منسمة. يو اس اي يو اس اي يو اس اي يو اس اي. باهي اهم حاجة توا المخارق وصلوا المعالق اللي تفيقوا الناس بكري، المعالق وصلوا، كيفاه المخارق وصلوا المعالق؟ نحن توا جيعانين شو نموتوا بالشر، donc اهم حاجة العادة الجملة الشهيرة الدمق يعمق. شنو السلام عليكم. steak filet مصري هذا؟ اوه حبيبي المصري يا كلنا واحد، كلنا واحد. حلال ولا no حلال؟ اكيد حرام، ولو حلال احنا بيفرق مع العرب، والله العرب ما بيفرق معهم حاجة. لا بس حلال ما تقلقش. قرينا والله العرب على ضمانتك. الله يخليك. مصري اهلاوي ولا زملكاوي؟ اهلاوي. اهلاوي اجري اخويا ولا فوضى ما لا نوم لا والو، تعدى direct خرجنا نعملوا في دوره، donc انا نعملوا في دوره ماشي لك Times Square وكل. ال Times Square هذا هو، هذا هو ال Times Square يا حبيبي. ولا جوجيما، جوجيما كلبه برشا ضو، برشا عباد مهبله، والله برشا تريبات قسمهم بالله، قد ما نحكي لكم شيء صح. برشا ضاربين خويا، زطله واللي ريكا زدمه لامريكا. GTA en ligne والله.